اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت أن ترزقه مالا كثيرا وافرا مدرارا وسعادة الدنيا والآخرة. من يضع إعجاب وتعليق جميل، آمين يا رب العالمين. سبحان الله وبحمده، وتبارك اسمه، وتعالى جده، ولا إله غيره. كنت في فترة ما أعاني من اكتئاب حاد لأنني كنت أعيش مع زوج أمي. كان يضربني باستمرار بأدوات حادة حتى تشوهت يداي من الكدمات الكثيرة، واستمر هذا الشيء إلى أن جاء اليوم الذي هجرنا فيه. أما أمي فقد كانت تكره وجودي معها. لم تكن حياتنا إلا كابوسا مخيفا يجعلني أفكر يوميا بالانتحار. حبي للاطلاع على كل شيء له علاقة بالرعب جعلني في أحد الأيام أمسك ورقة تحتوي على تعاويذ لاستحضار الأرواح. قرأتها كاملة ثم أحضرت الأغراض اللازمة وطبقت كل شيء بها. كنت أنتظر أن يحصل شيء غريب كأن تتواصل معي تلك الكائنات، لكن لم أحصل على أي نتيجة. بأحد الأيام عندما عدت من المدرسة وجدت سيارة الشرطة أمام منزلنا. حاولت الدخول لكنهم منعوني من ذلك. فجأة أخرجوا جثة متفحمة أمامي ورفعوا حولها الغطاء. لقد كانت جثة أمي. بدأت أصرخ وأبكي بشدة من هول المنظر حتى أغمي علي، وعندما استيقظت وجدت نفسي بالمستشفى وأنا بحالة مزرية. عندما خرجت بعد يومين وجدت أن الجنازة قد أقيمت في بيت جدتي، أما بيتنا فقد تم إغلاقه. مرت الأيام وأنا أحاول التخفيف عن نفسي بمكوثي مع صديقاتي، لكن لغز موت أمي كان دائما يشغلني. فطلبت من أحد أصدقاء العائلة أن يذهب إلى مركز التحقيق ليحضر من عندهم سبب الوفاة، لكنهم رفضوا إعطاءه حتى ذهب خالي بحكم قرابته منها فوافقوا هذه المرة وأعطوه الوثيقة. وهنا كانت الصدمة الكبيرة. أمي ماتت في غرفتي محروقة ولا يوجد أي شيء يدل على كيفية نتوج الحريق، ويدها اليمنى كانت مقطوعة أيضا ولا يوجد أي أثر لها في الغرفة. وقد وجدوا أغراض التي استعملتها في تحضير الأرواح ملقية على الأرض، لهذا تم إقفال الملف لعدم وضوح أي سبب للوفاة. تم وضع بيتنا للبيع وأنا تبنتني عائلة أخرى ورحلت بعيدا معهم، وأنا الآن أعيش بالغربة. أحاول نسيان الماضي لكن لا أستطيع. صورة أمي لا تغيب أبدا عن بالي. أسمع أحيانا أصواتا غريبة تطاردني، وكثيرا ما يهيأ لي أنني أرى الأموات وغيرهم من الأشياء المخيفة. كل ما أريده الآن هو أن أفقد ذاكرتي. ربما حينها سوف أستطيع أن أعيش بسلام وأبدأ حياتي من جديد. في الختام أحلى الكلام بذكر النبي عليه أفضل الصلاة وأتم السلام.